نعم. هذه وأصحابه. نعم. دارس الظلال ودارس كتبه كلها والعدالة وكل شيء. الحمد لله. وتماما. بارك الله فيكم. وفيكم بارك. أن واجبا علي أن أقوم بما أراه وما ظهر لي. نعم. أفاته في العقيدة وفي غيرها نصحا لله وللمسلمين. هذا واجب ولا شك. نعم. ذلك أن شباب الأمة الآن الشرق والغرب شباب الإخوان والسروريين يعني قد جعلوا من منهج سيد قطب بديلا عن المنهج السلفي. لا إله إلا الله هي الحاكمية. لا إله إلا الله يدعها كبار السروريين بأن ما أحد فسر لا يضر سيد قطب وهو يفسر بالربوبية وبالحاكمية وبالاستعلاء إلى آخره. يعني معنى الربوبية ثم وحدة الوجود أنتم تدينونه بها. أي نعم. ثم الاشتراكية ثم القول بخلق القرآن ثم الطعن في المعجزات ثم الطعن في أخبار الآحاد بل المتواترات لا يقبلها بالعقيدة. فرأيت شرا مستطيرا لا بد من مقاومته وبيانه. بارك الله فيكم. جزاك الله خير ونفع بكتاباتك. جزاكم الله خيرا. وأنا أرجو أن ييسر لي أن أستفيد من قراءتها والاطلاع عليها. ويا شيخنا. نعم. أنت والله أنا أدافع عنك أكثر ما أدافع عن نفسي ورب السماء والأرض. جزاك الله خير وبارك فيك. ولقد والله امتحنت من جهات بسببكم سياسية وغيرها يعلم الله. نسأل الله الإعانة. نعتبركم إمام السلفية. الله يبارك فيك والله يحفظك يا أخي، هذا حسن ظن منك، وما أنا إلا طالب علم وننشد الحق حيثما كان. يا شيخ بارك الله فيكم، أنا لا يعرف الفضل إلا ذووه. هذا صحيح وجزاك الله خير وبارك فيك. بها. نعم. في كتبكم وعرفوا المنهج السلفي والاستقامة والتمسك بالكتاب والسنة والاستدلال إلى آخره بكتبكم. ذلك الفضل من الله، إذا كان شيء من هذا فكله فضل من الله تبارك وتعالى. الله يبارك فيك. وما بكم من نعمة فمن الله. أسأل الله أن يبارك في عمركم. الله يحفظكم يا أخي ويسلمك ويفيد بك الأمة أيضا. بارك الله فيكم. وفيكم بارك. نحن ما نستغني عن حدثكم على الدعوة السلفية وعلى أهلها الغرباء الآن. لا نزال عليها نحيا نموت إن شاء الله. وعليها نحيا وعليها نموت إن شاء الله. فأنا أرجوكم رجاء خاصا أن تقرأوا هذا الكتاب خصوصا ما يتعلق بالتكفير وبخلق القرآن وتشريع في خساركم رجاء يا شيخنا. نسأل الله أن ييسر لي ذلك. ثم تقولوا كلمة الحق. ثم تقولوا كلمة الحق. ثم تقولوا كلمة الحق يا شيخ. هؤلاء يأخذون منكم ويأخذون من الشيخ باز برباز يعني كلاما يوجهونه لإفساد الشباب. هذا بارك الله فيك ما ينبغي أن تهتم به كثيرا يا دكتور. أقول هذا ما ينبغي أن تهتم به كثيرا، لأن أهل الباطل قديما يأخذون من كلام الله تبارك وتعالى الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، يأخذون منه ما يؤيدون به كفرهم وضلالهم. فلا غرابة أن يأخذوا مني وممن هو أكبر مني كذا وكذا، فلست عليهم بوكيل. أنا ما أقصد يا شيخ الخرافيين. أنا أعرف من تعني. يأتونكم لابسين لباس السلفية. أنا أعرف من تعني بارك الله فيك. أنا أعني من تعني. أنا أعرف ماذا تعني وأعني معك من تعني.